عملتي شيء جديد، style جديد. Okay يلا، I love you. هاي البيجاما. اخذت البلوزة الاكبر، هذيك حسيتها خانتني. لا حلوة. والبنطلون غيرتيه بيجاما؟ ليه؟ لا خدي خدي هداك. شو ما يصير كثير فاضي. ها؟ كثير كبير هذاك صار. خلص طلع okay. طلع هي شلون؟ ايه هذاك راح يجي كبير. حيجي حيهرب من كثير. ايه فيك تاخذي هاي لحالها، هاي لحالها. Okay لا لا حلوة. هذيك خانتني هيك ما شلون. طيب خلص okay. وهديك تعي شوفي، خدي هاي معك، تعي عم شوف لك هاي كمان، انا شوف لك هيك سردات حلوة. ها؟ ايه ايه. ليش تحسها كورية؟ ايه ايه ضيقة شو، بس عم شوف لك اذا في ال X small. هاي سمول تجي قياسك ولا بدك بس بدي X small لانه هدول oversize. ايه يعني size منيح. بس small X small كثير قراب من بعض عادي. بصير، ما بعرف اذا بدنا X small صراحة. ما في. سمول. ما في، ما في ست راسي، خديها يصير اياها كمان. هلا اخذت لك اياها سمول، هذيك نفسها راح تكون، حتى ما في داعي تقيسي، بس بدي اشوف عليك كيف تطلع، بس هي نفس القصة، هي نفس القصة. هيا بنا، هاي كثير حلوة، كثير حلوة، حبيتها. حلوة. هاي بتجي هيك على جينز، على شيء. هاي بدك بناطلين، هدول بدهم تحتهم شيء عريض، بناطلين. جينز عراض. والله okay يلا go، خلينا على اللي بعده. هيك وهي لا ما عليه، ما عليه، ليخاف سنود من منوش اذا شافها. ورجينا شوف كلهم نفس، والله طلعوا ولا سنود ما بيخاف من هيك شيء، كلهم نفس الرسمة. لا بلاها بلاها خلاص. فراولة شايف؟ لا هاي من جوا انا هاي هدول بناطيل عم بحكي عنهم انا. لا ننوش هيك هيك بدها تحتهم. حلو والله هذا. شوف هات نشوف لها قياسة. انا بعرف قياسة، لكن على فكرة انا عم طلعها من style ها لننوش بالكامل. هاي شجاعة وقت بتطلع من style ك، والله شجاعة. انا ما بتجرأ كثير. شايفين هذا معرض هيك بيجي عريض هيك. افتحي شوي. شو؟ بدي قياس ال medium. ال medium. Okay يا سيدي، هذا البنطلون بس هذا هيك قصته. شو؟ انت جربيها مع الكنزة اللي اعطيتك اياها. هلا هيك حياتي كله هيك، عرفتي؟ اللون؟ اذا اللون لا خليه، بظن هون في حاطين. تعي شوفي هون. شو؟ ليش ما اخذت لي هذيك احلى؟ انا هاي التيشيرت حبيبي، هاي بربك هذا شكل. انا خفت كيف سنود، اشوفك سنود بخاف. انت جربيه وهلا اكيد بده تقصير. هي بناخذها، جربيه انت. ما لا رجعي لها محله هذيك العلاقة، هذيك العلاقة رجعي لها محله. موجودة هون؟ هدول فتيات اللي عم هاي على شكل كورنيه بوصل شوي. شو هدول؟ فتيات القوة؟ ايه. ايه. بس اللون ما حبيته. كلهم هدول نفس الالوان. رح اجيب لك ال medium واجي. هاي من هون اخذتيها؟ شو هاي؟ وين؟ وين ال medium؟ والله ضاعت. وين؟ اول ما دخلنا. ايه هون هون هون. بس اللي فوق هاي جاي كامل، بس اللي فوق هي لون اخذت، هي البيج. شو ال medium بنطلون؟ ايه هذا شو هذا هلا حاطينه هيك large هذا؟ ولا ندور. فولي هذا الفستان هو فيه حركتين، حركة هون وحركة عند القبة، شايفين كيف؟ طبعا اخترت كذا شيء، بس انه هذا حبيته، بنضيف عليه شوية اكسسوارات. قماشته ما سميكة ولا يعني رقيقة، وسط. ربيعية ماما. لا ربيعية يعني. خلينا نشوف ريتشو شو رأيه فيه، شو رأيكم انتو فيه؟ حبيت، اكيد مو معشة، اكيد مو معشة هذا. هون قال اشياء كتير حلوة، هلا بنقيسهم مع بعض. ماما نقت لي اشياء وانا كمان اخترت، وريتشو، فرح فرجي لها ريتشو شوف شو رأيه فيه. هو الفستان عادي، عرفتوا انه ضيف له كم لمسة بيطلع كتير حلو. اختفى ريتشو. حبيت هيك ناعم وقماشته رقيق. تعال شوف شو حبيت. حبيت. تركت اغراضي جوا. يا مو قبل شوي كنت شايلته هنيك لونه خمري. تعال شوفوا من ليكو هون، ليكو شفته هون هلا بشوي. هذا نفسه؟ نفسه. خدي الاسود.